بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة ناصر عالم الطيور والحيوانات أو بالفرنسية ناصر تيفي. محبي الحمام نسيناكم شوية سمحوا لنا، ولكن نبداو اليوم مع خوتنا هنا في سوق بودواو. خونا هذايا لهنايا معروف اللي مقصود دي les gonfleurs 500 ال couple. راك تصوندي بوله، قول لهم مش بوله. الله يبارك، راك تسمعوا راه يقول 5000 دينار الكوبله. قول لهم كاينه السلعة في الدار اللي يحب يجي كاينه ما شاء الله. خوتي صراحة يعني كل ما نجي لسوق بودواو نلقاه يخدم الحمام ما شاء الله. وانت راك تخدم لي ال page نتايا ولا شغل كوبلي شغل تخرج فروخه؟ خرج، قول لهم قال لكم السلعة كاينه في الدار، اللي ما عجبته السلعة اللي يجي للدار. راكم تسمعوا خوتي، يعيط ويجي. اذا ما كاش ما عجبتكم السلعة هذه تروحوا للدار، ولكن شابين خوتي ما شاء الله. خونا راه يقول 5. قول لهم دخل 30 كوبله. 30 كوبله هذا واش قالوا، الله يبارك. اذا خلي لي الرقم ديالك هكذا يتصلوا بك. 30 كوبله بقاو هذو ما شاء الله. خلي لي الرقم تاعك. 05 05 41 41 95 95 94 94 76 بودواو. بودواو خوتي. اذا جوزوا لعند خونا يعني ما شاء الله اللي حاب يجي للدار يجي للدار ماشي كامل المشكل. خويا بارك الله فيك يعطيك الصحة، c'est gentil خويا. اذا عند المساغر لهنا حنا بودواو كذلك مساغر يحبوا بزاف الحمام. عندنا هدايا في ال voyageur وعندنا هدايا في ال voleur هكذايا صح. والسومه شحال راهي؟ انت شحال داير السعر هكذا باش المشاهدين يعرفوا؟ صوتي هدايا 100,000 وهذا 350 هكذا 150. وخونا قالوا ايا نبيع لك عنده في الكابيشو ما شاء الله. جبنا نشوفوهم معليش، جبدهم نشوفوهم. وليدو جبد لي شوف الكابيشون هذوما باش نشوفوهم شابين كابيشون خوتي. شوفوا كيفاش يجوا ما شاء الله، الله يبارك. صح وريلو الوجه صح. وهادو c'est des mâles femelles هادوما؟ كوبلا. كوبلا صح. وين تقدر تعرفهم باللي mâle femelle؟ باينين كيما الحمام normal. صح كيما الحمام normal. والسومه تاعهم شحال داير لهم؟ السومه؟ مازال انا شي 200,000 وما صح. واش راهم 2000 دينار خوتي، الله يبارك. نجوزو عند خونا لهنايا. السلام عليكم، واش راك خويا؟ ça va لاباس. وهادوما شنو؟ هذوما يقولوا لهم الكاركيرو. هذا الكاركيرو صح خويا، هذوما في الكاركيرو يعني شغل كبار الله يبارك. هادو كوبلا خونا؟ لا راس هذه. كوبلا. كوبلا ما شاء الله. وشحال السعر تاعهم خونا؟ هذوما 1600 على ربي. 1600 على ربي يعني 1,600,000. دوك هو هكذا يجيني فو يا اخي خونا. شوف يا اخي وراه يعب يعني صراحة. خونا بارك الله فيك، ربي يجيب لك سوق خير العزيز. اذا نشوفوا مع خونا لهنايا. وشنو هذا خونا؟ هذه femelle pigeon poule. pigeon poule راك تسمع خالتي، pigeon poule croisée تاع هذا تاع المصغر هذا. راك حاب تديها انت négocier؟ على لا عجباتك يا خويا هاي. لا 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 انا نسجل فقط هذا ما كان. شوف انا عندي واحد المال في الدار اللي حاب نزوجو. صح راكم تسمعوا اخينا راه يحوس له على شي شابه الله يبارك. والسعر تاعها شحال هكذا قالنا؟ هذه قال لي 50,000. 50,000 500 دينار فقط. اذا وهنا واش كاين سلعه؟ خويا ما نعرفش. pigeon poule هادو. pigeon poule صح بارك الله فيك. خونا جاي يبيع ما على بالوش يعني ما على بالوش. لا لا مش انا راني واقف نبيع برك. صح هادو ما ياكلوا بيهم ال voleur. بارك الله فيك. صح صح. ما هادو ما شغل كيما نقولوا حنا شغل بونيشات هكذايا يخدموا بهم. صح صح الله يبارك. وعندنا هديه، وهديه وشنو؟ اخينا هذه كذلك ال voleur هذه. هذه pigeon poule. pigeon poule خاوتي pigeon. دجاجه حمامه pigeon poule. الله يبارك خويا بارك الله فيك c'est gentil. اليويو معليش ندخلوه في الوسط خاوتي. عندنا اليويو هذايا يويو سينيغالي راهو tranquille. وهذا شحال دار؟ عطاو 550. عطاو 5500 دينار. 5500. 5500 دينار. نعم. اذا مع خونا لهنايا هذه وشنو خويا؟ هذه في ال voleur. يعني حتى في الحمام خاوتي كاين بزاف يعني les modèles، كاين بزاف les races وكاين المحبين تاعهم ما شاء الله. هذه صح صح. والسعر تاعو شحال؟ نقول 200,000. 2000 دينار خاوتي 200,000. ما شاء الله. ناصر تيفي، ناصر تيفي بالمناسبة نشوفوا شوية هكذا الكراديو. اذا بالمناسبة خونا راح يسكوتشي يا خويا. خويا اليوتيوب صحيح. هذا واش من race؟ كركيرو. كركيرو شابين خاوتي هذو ما في ال blanc. هادو كوبلا يا اخي. كوبلا الله يبارك. والسومه شحال؟ السومه تاعهم 4500 دينار هكذا. 450,000 خاوتي. راكم تشوفوا السلعة ما شاء الله. وهذه من تحت ما كاش. كاين هاي تحت. كيف هذه شنو؟ نعم الخينيسي خاوتي، كذلك الخينيسي نعرفوا يعني نسمع به ما نعرفوش مليح مليح، mais نسمع بزاف على الخينيسي. هادو كيف كيف couple اخونا؟ كيف كيف. صح. شحال داروا؟ دارت 5. 5000 دينار خاوتي، 500000 ما شاء الله. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة. جوزوا عند المسهر لهنايا. انت واش عندك؟ نعم؟ لو كان نحو يهربوا هكذا، اذا ما نقدروش نحو لهم خاوتي. هنايا عنده في ال voyageur ما شاء الله. شحال السومه تاعهم؟ 100000 الواحد يا اخي، 1000 دينار الواحد خاوتي. اذا خاوتي دائما في سوق بودواو هكذا باش نعطوا لكم نظره وتشوفوا شحال راهم يديروا الاسعار تاع الحمام. هادو ما في ال gonfleur يا اخي هكذا؟ هادو خويا في النرويج. في النرويج. اذا خاوتي يعني الحمام كاين بزاف les modèles. هذا يعني يشبه ال gonfleur، لا لا يشبه له شوية. انا كي نشوف هذه العفسة، انا كي نشوف العفسة هذه نقول gonfleur وخلاص، هذا ما كان. هادو couple اخونا شحال داروا؟ عطاونا 800. عطاو له 8000 دينار. والبيع شحال ان شاء الله؟ راني قاطع 13 خاوتي، راكم تسمعوا خاوتي، 1,300,000. وخونا دوك كاين يجي يديهم 13 normal عادي هكا. الله يبارك. انا parce que بالك مقنين عندي ال courage نحط 1300 ولا كناري ولا، ولكن حمامه ما عنديش ال courage والله ما عندي ال courage. ولكن خاوتي باش تشوفوا بلي كاين متتبعين ومحبين للحمام. وهذا شنو؟ gargueron croisé. Gargueron croisé خاوتي شحال راهم يديروا؟ هكذا راني قاطعهم 8، هما قاطعهم 8. صح قاطعهم 800000 خاوتي، 8000 دينار. والمساغر يحبوا بزاف الحمام يا خويا خاوتي، المساغر يعني يموتوا على الحمام، يحبوا الحمام ما شاء الله. صحيت المساغر. اذا خاوتي هذه ما راه يقول في الكابيس. خاوتي عندنا كذلك هنايا دائما في الحمام. خونا هادوش من راس؟ هذه ساتينات. ساتينات خاوتي، هذه اللي راهي بال blanc مع ال gris. كربيطون. كربيطون هذا. كربيطون. اللي يدير les cabrioles في السماء. هكذا يعني. هذه الفاو البيضاء. الفاو البيضاء خوتي، يعني انواع الله يبارك في الحمام بزاف. زيد كمل لي. كاين زيد قول لي. ال voyageur. وكاين ال satiné. ال satiné. هذه normal عادي، لا لا حمامات تاع البلاد هذه. كربيطون. الله يبارك. Bon دوك هنا الاسعار شحال يبداو شحال يخلصوا؟ يعني الغالية فيهم والرخيصه فيهم. غالية فيهم ساتينات. 150000. ساتينات. ايوا. من 50 حتى 150 هكذا. الله يبارك. من 50. وهذه حجله ولا شنو؟ طوكاره طوكاره. نعم. طوكار طوكاره. اوكار هكذا. طوكار طوكار. بوكار. كاين بانت شغل حجله هذه، ولكن الاخ راه يقول بوكار. وهذه شحال السومه تاعها؟ هذه 80. 80000 خاوتي، 800 دينار. ما شاء الله يا خويا، الله يبارك. نزيدو نكملوا مع المصغر لهنايا. وهذه وشنو؟ نعم؟ ليلي بوط. ليلي بوط هكذا خاوتي، يعني صراحة انواع ما شاء الله. هذا mâle femelle؟ Mâle. شحال راهو يدير؟ 100. 100000 خوتي، 1000 دينار. دوك هذه انت شريتها تعاود لها البيع ولا تربي فيهم؟ لا لا كنت مربي فيهم، عندي les mâles بزاف. راني liquider شوية راكم تسمعوا خوتي ما شاء الله. اذا خوتي درنا لكم هديه البلاصة اللي خاصة هنا في بودواو يبيعوا فيها الحمام. انا قلت لكم يعني كاين مكان الله يعني c'est dommage راهم مسخ خوتي، لو كان يوسعوه هكذا تكبر المكان تاع الحمام تولي كيما الحراش ولا عندهم بلاصة spéciale. اذا خوتي نزيدو نشوفوا لكم فيديو اخر، نديروا بالك فيديو خاص كذلك بالدجاج ارانب يعني كامل الانواع. انتظرونا، سلام.